البنات، صباح النور، صباح الخير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ كي دايرة احوالكم؟ باش كتعاودوا؟ كي صبحتوا؟ كلشي هو هذاك؟ كلشي مزيان؟ انا ça va الحمد لله. البنات، فطرت ودابا يا غادا نشرب قهيوتي. اللهم لك الحمد، اللهم لك الشكر. متفائلة كيف ما ديما، وتستمر الحياه، وخصنا ديما نتفائلوا ونحمد الله حمدا كثيرا، حيت الله كيدير غير اللي فيها الخير. شي خطرات البنات راه من راسي وجبد كنتقلقوا الا تعكست شي حاجة ولا طرات شي حاجه. الحمد لله. انا من بعد غادي نعاود لكم واحد القصة طرات ليا، المهم طرات مع بنتي. في الاول تقلقت، ولكن الحمد لله من بعد كان فيها خير، حيت اكتشفت واحد الحاجة اللي تقدر تريطا بكري. الحمد لله. البنات، نهاركم مبروك وصباحكم مبروك، تصبحوا وتربحوا. الجملة ديالي راه اللي كيعرفوني غادي يفهموا القصد ديالي ديال تصبحوا وتربحوا ديما ان شاء الله يا ربي. واليوم غادي نكمل لكم في la vidéo ديالنا المناسبة اللي كنت حضرت ليها. غادي نكمل لكم الاطباق، تبارك الله داك الشيء معتبر، وتا تشوفوا التنظيم كيفاش كان داير. يلا البنات، تهلاو ليا في روسكم. كيف كتشاهدوا البنات هنايا les gâteaux soirée، ما شاء الله، traiteur ماشي معتبر، فوق معتبر. ها هما ب les jus و les gâteaux variés، زعما داك الشيء زوين، pâtisserie واعرة البنات، rien à dire. دوزوا لينا اتاي البنات، ها هوايا اتاي داروه مع les salés. انتم غادي تشوفوا les salés اللي هما بسيطلات صغار، بيتزا، همبرغر، بريوات. داكشي كان بالكثره، يعني زعما كاين كيحطوا داكشي وتبرعوا. هنا الطبق الرئيسي البنات، بسطيله ديال الحوت، الحوت اللي هو النيت النيت، عامرة بالحوت. ومن مورا البسطيله داروا لينا كتف ديال اللحم حتى هو. ما نقولش لكم البنات، ما كاينش حس الخطا. traiteur ملي كيكون واعر ما كيخليش الواحد فين يهضر. شوفوا ليا ما شاء الله هنايا البنات ال dessert ها هو كي كتشاهدوا. ديكور تا هو تيلعب دور اللي هو مهم زوين. عرفتي ملي دخلنا وحنا كناكلو هنا البنات، الحلوة ديال اتاي اللي كنقولوا حنا ديال اتاي، هذه حلوة اللوز 100%. كيحطوا جوج بلاطوات في الطبله، وهنايا غادي نخليكم تنشطوا البنات مع ريوسكم.